السلام عليكم. ان شاء الله كاع راكم معايا مليحين. بغيت ندير لكم فيديو على هذيك لي زابليكاسيون تاع الكاش باك اللي ما هيش عارفه واش معناتها. ديجا معناتها كي تشري مكاش سيت تفوتي بهاد لابليكاسيون. كاين ايغال وكاين اي باي كلوب وكاين بولبيو. هادو تيليشارجوهم كاع بثلاثه. تولي كي تبغي تشري مكاش سيت باغ اكزومبل سي ديسكونت ولا ايف روشي ولا المهم من اي سيت. باغ اكزومبل غادي نقولوا سي ديسكونت فاش تيليشارجي ايغال. انا درك راني في ايغال مي نفس سيستم واحد لكاع لي زابليكاسيون. هاد الثلاثه اللي قلت لكم عليهم كاع كيف شو ولا باغي زعما باغي تشري مسي ديسكونت تجي لهنا شتو راهي هذيك غوشيرش الفوق تكليكي فيها وتكتبي السيت اللي بغيتي تشري منه. غادي ندير انايا سي ديسكونت. فوالا هاي سي ديسكونت. شوفوا هنا في ايغال عندنا سي ديسكونت يردولك 3% واش شريتي. المبلغ اللي خلصتيه في سي ديسكونت كي تشري عليهم يردولك 3%. الوغ نتوما زعما لا تبغيو تشوفوا تجي لهنايا الايغال تشوف شحال يردولك. باغ اكزومبل هنا جبرت 3%. تمشي لاي باي كلوب تفيريفي بالك في اي باي كلوب تلقاها بلوس تلقى 5% ولا 11%. في بولبيو تلقى بالك عاود كتر. المهم تكومباري وحدك ما هي اللي فيها اكثر. تكومباري وحدك ما هي اللي فيها اكثر وتكوموندي منها. الوغ تضرب في الغوشيرش هنايا سي ديسكونت تكليكي فيها تكليكي فيها. دايوغ ميم بور لي كود برومو باغ اكزومبل لا بغيتو تسمحوا لي لا بغيتو كاش كود برومو تجيو لهنا هاي تلقاو كاع لي كود برومو. اي ماغازان تلقاو لي كود برومو هنا. المهم تكليكي في سي ديسكونت تجي لهنا هايك اكتيفي معناتها تاكتيفي الكاش باك تاعك. فوالا دونك قلت لكم كي تاكتيفوا الكاش باك غادي يمشي لكم ديريكتومون للسيت يديكم نيشان لهذاك السيت اللي ضربتوه اللي عملتوه في الغوشيرش تاعكم. باغ اكزومبل هكا سي ديسكونت غادي يجيكم نيشان السيت تاع سي ديسكونت وديروا الكونت تاعكم ديروا لي زيدونتيفيون تاع الكونت والادريس ميل ومود باس عادي كيما هما فين تكوموندي وتشري واش بغيتو تفاليدي عادي كيما نهاري. هما وحدهم في لابليكاسيون غادي يضربوا لكم الحساب تاع الكاش تاع 3% باغ اكزومبل كيما ضربوك تاع 3% من واش خلصتي ويخليوها لك. باغ كونطخ ماشي تديها فيرمون للكونت تاعك نيشان غادي قعد تلتملك في الكونت ايغال. فوالا نرجع للكونت باش نوريكم. دونك هذيك البورسونتاج اللي يردوا لك من السيت غادي يقعد يلتم لك كيما هنايا. وين هنا هي عندي 29.19. كل ما نشري انايا من السيت لا بلوبار انايا نايك ولا المهم لي سيت هكا ديما يردوا لي 1 اورو 1 اورو 50 2 سا ديبو كل مره كيفاش بارفوا غير بي سنتيم مي تلتم. ها هي دوك 21.90 مازال ما ديتهاش. دونك في ايغال كي تلحقي الفان باش عاد تنجمي تديري الفيرمون ولا الباي بال ولا للكونت تاعك الكونت بانكير. وبصح في بولبيو وفي اي باي كلوب غير 10 يورو كي تلحقي 10 يورو صاي تنجمي ديري الفيرمون. سوا في هاد ايغال اللي ما تنجميش سوا الا لحقتي الفان فرانشمون يلتموا بالخف. يمكن انا مانيش عارفه وين بغيت نو سي با غراف. المهم هذه هي
دوك نحط لكم لي ليان باريناج سي بغيتو، لا ما تبغيوش عادي فوتو بالسيت نورمال، ولا اللي تعرف كاش وحده صاحبتها ولا تبغي تفوت بلو ليان تاعها عاود نورمال تدومونديها. المهم اللي ما عندهاش نحط لكم كوميم لو ليان باريناج. كل وحده تفوت بلو ليان باريناج يعطوها 3 يورو، كيت يعطوها 3 يورو كادو. فوالا هادي هي. دونك فوالا هذا هو، وهذه هي حاجه سهله ما فيهاش حاجه واعره. بروفيتيو، ما حدنا غير في الدار الكونفينمون ايتو ما نخرجوش، دونك بروفيتيو تشوفوا لي فيديو وباش تفهموا. واللي ما فهمتوهاش كوم دابيتود خليو لي في الكومونتير ولا صيفطوا لي في الميسنجر ولا في الجروب، انا غادي نفهمكم ان شاء الله كي يروح علينا هاد الوباء ونوليو نخرجوا وتكونوا كلشي فاهمينه. فوالا هذه هي، والسلام عليكم وصحه نضانكم.